السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. فيديو النهارده هقول أفضل 10 عودات مفاجئة في ال WWE. بس قبل ما نبدأ عايزك تشترك في القناة لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدأ في الفيديو. طبعا العودات كتير جدا في المصارعة، ومن أفضل الحاجات اللي بتحبب الناس في المصارعة هي العودات بتاع المصارعين اللي غايبين بقالهم فترة، سواء كانوا لإصابة أو لخروجهم من الشركة. ففي الفيديو ده هقول أفضل 10 عودات مفاجئة، يعني مش متوقعة أو محدش كان أو WWE مثلا ما أعلنتش إن العودة دي هتحصل يوم كذا، لان ما بتعتبرش هي بتبقى عوده كبيره بس ما بتعتبرش مفاجاه، لان الناس بتبقى متوقعه او عارفه ايه اللي هيحصل. انما اللي هتكلم عليه في فيديو النهارده هي عودات ما حدش كان متخيل ان هي ممكن تحصل في يوم من الايام او في العرض اللي انا هقوله. فخلينا نبدا من المركز العاشر للمركز الاول، ونبدا برقم 10. هي عوده شين ماكمان في عرض رو في يوم 22 فبراير 2016. شين ماكمان قبل العودة دي كان في 2009 استقال من منصب نائب رئيس قسم الإعلام العالمي في WWE، والناس ساعتها بدأت تتكلم هل علاقة شين ماكمان بوالده فينس ماكمان كويسة ولا لأ. وفضلت الناس تتكلم على مدار 7 سنين اللي بعد كده من 2009 ل 2016، لانه ما ظهرش كتير يعني شين ماكمان في الفتره دي في WWE، ما ظهرش لحظات بسيطه. فالناس بدات تتكلم انه خلاص كده بره الموضوع وبره الشركه تاني ومش هنشوفه تاني في WWE. وخاصه مع ان الناس كانت خلاص فاكره او عارفه ان في الفتره دي ستيفاني ماكمان بنت فينس ماكمان وجوزها تريبل اتش هم اللي كانوا هيسيطروا على الشركه خلاص بعد فينس ماكمان. فالناس كانت خلاص مقتنعه ان شين ماكمان بره الشركه وكان مشغول في عالم البيزنس والاعمال. ففي يوم 22 فبراير 2016 ظهر شين ماكمان ورجع في عرض رو وقاطع والده فينس ماكمان واخته ستيفاني ماكمان في السيجمنت الافتتاحي في عرض الرو، والناس ما كانتش متوقعه تماما العوده دي. ورجع شين ماكمان علشان يثبت ان هو لسه موجود في الشركه. فكانت من افضل العودات في الفتره اللي فاتت، ومن افضل العودات المفاجئه في تاريخ ال WWE. نروح بعد كده للمركز التاسع، وهو ذا التيميت وورير في راسلمانيا 8. طبعا معروف اني على مدار تاريخ WWE في بعض النجوم كان بينهم مشاكل مع فينس ماكمان، والكلام هنا على التيميت وورير بعد ما تم فسخ التعاقد معاه او تسريحه بعد سمر سلام في سنه 91. كان ماكمان متضايق من ان التيميت وورير بعت رساله ان هو عايز فيها التعويض النقدي عن الشغل بتاعه في الشركه، وكان في مشاكل بينه وبين التيميت وورير، ما بين فينس ماكمان والتيميت وورير. فبالتالي الناس كانت مش متوقعه خالص ان التيميت وورير ممكن يرجع في يوم من الايام. فشفنا في راسلمانيا 8 هولك هوجان كان بيتضرب من بابا شانجو وسيد جاستس بعد ما هولك هوجان فاز على سيد جاستس بالديسكواليفيكيشن. هما الاثنين بدأوا يضربوا في هالك هوجان، وبالتالي سمعنا صوت موسيقى التيميت وورير ودخل وأنقذ هولك هوجان من اللي بيحصل له، وبقوا الاثنين زمايل وأنقذوا في الفترة دي. وكانت اللحظة دي يعني من أفضل اللحظات في تاريخ WWE كله بصراحة، لأن هي من أفضل العودات، ودايما هتلاقوها موجودة اللقطة دي وهو داخل بيجري للحلبة. هتلاقي اللقطة دي موجودة في اللقطات التاريخية بتاعة WWE دايما. أعتقد كمان كانت موجودة في الانترو يعني. فمن ضمن اللحظات القوية والعودات القوية في تاريخ ال WWE. ونروح بعد كده للمركز الثامن، وهي عودة أندرتيكر في عرض جاجمنت داي سنة 2000. سنة 1999 اتعرض أندرتيكر يعني إصابة كبيرة في الفخذ، وكان هيقعد يعني مستمر لفترة طويلة في الإصابة. وبدأ بعد كده إن هو يخف وبيتمرن علشان يرجع من جديد علشان يلحق راسلمانيا في سنة 2000. فاتعرض تاني لإصابة في الصدر وما قدرش إن هو يرجع. فبالتالي الناس كانت خلاص يعني عارفة إنه مش هيرجع تماما في وقت قريب. وبصراحة كان الفترة دي الروستر أصلا بتاع WWE مليان، فبالتالي ما كانش غيابه مؤثر زي ما معتقدين دلوقتي. فبدأ قبل عرض جاجمنت داي
ان هو يظهر فيه ترويجات يعني مخيفه ومرعبه. ما كانش الناس عارفه ايه الترويجات دي او بتعبر عن ايه، ما كانش او ما اعلنوش ان ده هو يعني مجرد تحميس لان عوده اندرتيكر هتحصل. لحد ما شفنا في عرض جاجمنت داي كان في مباراه ايرون مان بين ذا روك ضد تريبل اتش، وكانت المباراه دي على لقب WWE. شفنا في اخر دقيقه من الماتش دخل ذا اندرتيكر بموسيقى ذا امريكان باد اس، ودخل بالموتوسيكل لحد الحلبة، وكانت عودة مفاجئة جدا للجمهور في الوقت ده اللي ما كانش متوقع ان اندرتيكر يرجع في الوقت ده، وكانوا متوقعين انه لسه الاصابه بتاعته مطوله. ونروح بعد كده المركز السابع وهو ايدج في رويال رامبل 2010. طبعا في العوده دي قبلها في 2009 في تاريخ 3 يوليو 2009 كان ايدج بيلعب ماتش ضد جيف هاردي، ماتش يعني مش مباراه او مش ماتش في عرض اسبوعي او شهري، كان ماتش عادي اللي هو هاوس شو في العروض اللي بتحصل بدون تصوير. اتصاب ساعتها ايدج في العرض ده بقطع في وتر اكيليس، والاصابه دي قويه جدا ومحتاجه جراحه، والجراحه دي محتاجه فتره طويله بعدها علشان تقدر تتعافى منها. عمل بعدها الجراحه ايدج، والدبليو دبليو اديته فرصه 6 شهور لان هو يتعالج بعد الاصابه دي او بعد الجراحه دي. وخلي بالكم يعني 6 شهور دي وقت قليل بالنسبه لجراحه كبيره زي دي. ساعتها حط في دماغه ايدج ان رويال رامبل 2010 هي دي المكان اللي انا عايز ارجع فيه، وفي 2010 فعلا في الرويال رامبل رجع ايدج في المركز او رقم 29 في الرويال رامبل. واول ما دخل راح على طول ورا كريس جيريكو ورماه برا الحلبه، لان قبل ما يتصاب ايدج كان هو تاج تيم مع كريس جيريكو مع بعض، وكان هم ابطال التاج تيم. لكن بعد ما اتصاب على طول ايدج بدا انه كريس جيريكو يتريق على ايدج ويتكلم عليه ويستهزأ بيه، فعشان كده لما رجع ايدج بدا على طول كان في وشه هو كريس جيريكو وراح جاي مطلعه من الحلبه. بعد كده في الاخر شفناه بيطلع جون سينا علشان يفوز بالرويال رامبل ويوصل او يتاهل ان هو يلعب في راسلمانيا. فدي من اقوى العودات في تاريخ WWE. نروح بعد كده المركز السادس وهي عوده بروك ليزنر في عرض رو يوم 2 ابريل 2012. في اليوم اللي قبل راسلمانيا 28 اعلنت او بدات تظهر اخبار في النت ان WWE وقعت عقد مع بروك ليزنر لمده سنه. ساعتها الناس كانت متوقعه ان بروك ليزنر هيظهر في راسلمانيا علشان يروح في المين ايفنت ويعني يضرب. المين ايفنت كان فيه مباراه ذا روك ضد جون سينا، وقالوا الناس كانت فاكره ان بروك ليزنر هيظهر في المباراه دي ويضرب ذا روك علشان يبني ما بينه وما بين ذا روك عداوه كبيره يعني. لكن ده ما حصلش وما ظهرش في راسلمانيا 28، وشفناه بيظهر في عرض الرو اللي بعد راسلمانيا. ويعني كان من اكبر العودات بصراحه، لاني لو تسمعوا صوت الجماهير لاول ما موسيقى بروك ليزنر اشتغلت كان صوت عالي جدا ورهيب بصراحه. ظهر بروك ليزنر بعدها على طول في عرض الرو مش علشان يضرب ذا روك لكن علشان يضرب جون سينا، وعمل عداوه مع جون سينا في الوقت ده. طبعا قبلها بروك ليزنر كان سايب اصلا للدبليو دبليو في راسلمانيا 20 وما كانش يعني سعيد بالتجربه دي، كان متضايق وراح في اليو اف سي وخد لقب او بطل اليو اف سي. فلما خسر في اليو اف سي بدا ان هو يفكر في العوده تاني للدبليو دبليو اي. فدي من اكبر العودات في تاريخ المصارعه بالذات دبليو دبليو اي. بعد كده نروح للتوب 5. رقم 5 معانا عوده ذا هاردي بويز في راسلمانيا 33. لما غادر الشركه جيف هاردي في 2009 وبعد كده بعدها بسنه في 2010 مشي برضه من الشركه مات هاردي، كانوا اتجهوا خلاص للعروض الانديز وراحوا لتي ان اي او امباكت، وبداوا ان الناس خلاص ما بقاش يتكلموا عنهم، وكانوا يعني احتمال ان هم يعني يوصل بيهم مرحله المأساة تانية من المصارعين اللي بيسيبوا الدبليو دبليو اي وبينتهي الكلام عنهم تماما. لكن قدروا ان هم بينظفوا نفسهم ويرجعوا تاني بقوه ويتعاقدوا مع الدبليو دبليو اي، وكانت الناس معتقده ان ممكن يرجعوا في راسلمانيا في عرض الرو اللي بعد راسلمانيا. لكن الدبليو دبليو اي عملت مفاجاه في راسلمانيا 33 وخلت الهوست بتوع راسلمانيا 33 او المضيفين بتوع دبليو دبليو اي راسلمانيا 33 اللي هم ذا نيو داي اعلنوا عن فريق رابع في مباراه التاج تيم السلالم
اعلنوا عن فريق رابع مفاجئ، ودخل الفريق الرابع ده في الماتش وهو فريق ذا هاردي بويز، وفي الاخر فعلا كسبوا ماتش التاج تيم وفازوا بحزمه التاج تيم، ودي اللي يعني كلل تعبهم بالنجاح. ودي من اقوى العودات بصراحه، لان صوت الجماهير لما رجعوا برضو كان من اقوى الاصوات في العودات في الدبليو دبليو اي. بعد كده نروح للمركز الرابع وهو عوده ذا روك في عرض الرو بتاريخ 14 فبراير 2011. كان اصلا ذا روك معروف انه ما لعبش بعقد مستمر او مش بارت تايمر، يعني عقد كامل في الدبليو دبليو اي، الا هم 5 سنين بس، من سرفايفر سيريز سنه 96 لراسلمانيا في 2001. فيعني فتره قصيره جدا اللي لعبها ذا روك في دبليو دبليو اي، يعني بعقد كامل مش بارت تايمر. ظهر بعد كده طبعا لانه كان في هوليوود وبدا ان هو يتجه للتمثيل، فكان ظهوره قليل جدا في العروض في دبليو دبليو اي. وشفناه في راسلمانيا 20 كانت اخر ماتش ليه قبل العوده دي، يعني قعد بعدها 7 سنين ونص علشان يعمل العوده دي. كان طبعا ظهر في الفتره دي يعني بعض الظهور البسيط جدا، يظهر مثلا في سماك داون علشان يدي دفعه لشخص معين، لكن الظهور ده بدا يقل في الفتره دي، يقل اكتر من الاول، لحد في عرض الرو يوم 14 فبراير 2011 لقينا ذا روك بيرجع بدون اي تمهيد من الدبليو دبليو اي او اعلان او حتى تلميح انه ممكن يرجع. ظهر ذا روك في عرض الرو علشان يعلنوا ان هو هيكون الهوست بتاع راسلمانيا اللي جايه، وكانت هي راسلمانيا 27. طبعا كانت العوده دي مفاجاه جدا للجمهور، محدش كان متوقعها، وكانوا متحمسين جدا، ومن افضل العودات بصراحه، ودي تعتبر يمكن افضل عوده لذا روك في تاريخه كله يعني، فلازم تكون موجوده معانا في المركز الرابع. ونروح بعد كده للتوب 3 وافضل 3 عودات في الدبليو دبليو اي. ورقم 3 معانا هي عوده جون سينا في رويال رامبل 2008. يوم 1 اكتوبر 2007 في عرض الرو كان بيلعب جون سينا، وهو كان معاه اطول او كان ساعتها هو اطول حامل لقب الدبليو دبليو اي من 19 سنه فاتوا، فكان هو يعني اللقب معاه ورقم 1 في الشركه. فضل مستمر باللقب لحد زي ما قلت في 2007، وكان بيلعب ماتش ضد مستر كينيدي، وبعد الماتش ما خلص او في اثناء الماتش حصل اصابه في صدر جون سينا، وبعد كمان ما الماتش ما خلص دخل راندي اورتن وبدا يضرب في جون سينا. هو برضو فضل يستحمل جون سينا رغم انه مصاب، لكن كمل العرض لحد ما انتهى. بعد كده شفنا ان الدبليو دبليو اي شافت او كشفت على جون سينا بعد كده، واكتشفوا ان عضله الصدر ممزقه تماما من العظم، فده اللي يخلي جون سينا يدخل لازم عمليه جراحيه كبيره، وهيقعد من 6 ل 12 شهر، من 6 شهور ل 12 شهر بعيد عن الدبليو دبليو اي، فبالتالي لازم ان هم يسيبوا او ياخدوا اللقب دبليو دبليو اي من جون سينا. وكانت دي صدمه كبيره جدا بالنسبه لجون سينا وبالنسبه للجماهير. فعمل جون سينا العمليه، والناس كانت متوقعه انه المتفائلين كانوا متوقعين انه يرجع في راسلمانيا، لكن الواقعيين كانوا متوقعين انه يرجع في سامر سلام. فبعد ما جون سينا عمل عمليه ب4 اشهر فقط شفناه بيرجع في رويال رامبل، ورجع رقم 30 علشان يفوز بالرويال رامبل، وكانت من افضل العودات في التاريخ بصراحه في تاريخ دبليو دبليو اي. وحتى الناس اللي كانت بتستهجن جون سينا في قبل كده قبل ما يتصاب، مع عودته دي الناس كلها حبت رجوعه وكانت مرحبه جدا برجوعه. ونروح بعد كده للمركز الثاني وهي عوده ايدج في رويال رامبل 2020. في ابريل 2011 اتصاب ايدج في رقبته، وخلاص اعلن ان هو هيعتزل المصارعه، واثناء ما هو كان حامل لقب الورلد هيفي ويت تشامبيونشيب او بطل العالم للوزن الثقيل، بعد ما دافع عن اللقب بتاعه في راسلمانيا 27 ضد البرتو ديل ريو، اعلن انه خلاص هيعتزل بسبب اصابه في رقبته، واللي كان الناس كلها زعلانه ساعتها انه اعتزل في وقت صغير او بدري، ما كانش لسه عايز ان هو يعتزل، لكن اعتزل غصب عنه بسبب الاصابه. وخلاص كله نسي ان ايدج ممكن او في احتمال اصلا انه ممكن يرجع، وخلاص بعد تماما ايدج عن الدبليو دبليو اي، لحد ما شفناه بعد 9 سنين من العمليه دي
في 2020 في رويال رامبل شفنا ايدج بيرجع رقم 21 في الرويال رامبل في مفاجأة يعني أدهشت الجميع، وكان في مشاعر فعلا في عين ايدج والجماهير اللي كانت موجودة في الوقت ده، لان بصراحه ما حدش كان متوقع تماما ان ممكن يرجع من الاصابه القويه دي، واللي اعلن اعتزاله اصلا بسببها. فكانت عوده قويه جدا، ولحد قريب كانت هي اقوى عوده في تاريخ الدبليو كله بصراحه. فلحد ما هنشوف رقم واحد هي ايه، لكن بصراحه دي من اقوى العودات. وانا ساعتها انا فاكر ان انا عملت ايه، يعني كنتش مصدق نفسي ان ازاي ايدج يرجع. فبصراحه دي من اقوى العودات اللي انا كمان ايه حسيت بيها يعني بشعور جيد جدا ان اخيرا ايدج رجع للدبليو دبليو اي. وقبل ما اروح لرقم واحد لازم اذكر عوده كريس جيريكو في 2013 في الرويال رامبل. لازم نقول ان دي من افضل العودات في الدبليو دبليو اي، لكن علشان القائمه هم 10 بس، فبالتالي ما قدرتش احط عوده كريس جيريكو. ونروح بعد كده للمركز الاول، وهي عوده سي ام بانك في سرفايفر سيريز 2023. دي هي العودة الأكبر والأضخم في الدبليو دبليو إي، على الرغم من إن هي أحدث عودة، لكن هي أكبر عودة بصراحة. سي ام بانك شفناه تم تسريحه في 2014 من الدبليو دبليو إي، وادوا له الورق بتاعه في يوم فرحه. ساعتها سي ام بانك كان بيتجوز، والدبليو دبليو ادته الريليس أو التسريح بتاعه بسبب طبعا المشاكل اللي كانت بينه وبين فينس ماكمان. وشفنا العداوه الكبيره جدا والحوار الرائع والبرومو الممتاز البومب من سي ام بانك ساعتها. فكان من اكبر القصص الموجوده في الدبليو دبليو اي، وفضلت الناس والجماهير تهتف اسم سي ام بانك من 2014 لحد 2023 ما نسيهوش، على الرغم من انه راح شركه اي دبليو، لكن فضلت برضه الجماهير ان هي تهتف سي ام بانك في الدبليو دبليو اي. وناس كتير بقى يعني يتكلموا ساعات في الوقت دوت، فينس ماكمان يقول انسوه ويتريق على الجماهير، تريبل اتش، ستيفاني، ناس كتير قوي، حتى سيث رولينز. كان كل ما الجماهير تهتف سي ام بانك كانوا يقولوا لهم ما فيش حد اسمه كده، او انسوا انه يرجع، او ايا كان ايه اللي بيحصل، لحد ما خلاص يعني الناس كانت فقدت الامل انه استحاله يرجع في يوم من الايام طول ما فينس ماكمان ماسك الشركه. لحد ما فينس ماكمان ساب الشركه ومسك الشركه تريبل اتش. ساعات في عهد بقى تريبل اتش، في العهد الجديد ده رجع سي ام بانك في سرفايفر سيريز 2023 في اخر العرض بعد مباراه الوور جيمز ما انتهت. والعرض ده برضو شاهد عوده راندي اورتن، لكن عوده سي ام بانك يعني غطت على عوده راندي اورتن وعلى العرض ككل. ما حدش كان متوقع تماما، لان خلاص كان العرض انتهى ومباراه الوور جيمز انتهت، وخلاص ظهر الشريط او اللي تحت اللي بيظهر ده في نهايه كل عرض شهري للدبليو دبليو اي. فالناس كانت خلاص قالت ان مش هيرجع سي ام بانك، وشفنا او سمعنا موسيقى سي ام بانك بتشتغل، ودي يعني ساعتها اقوى صوت في الجماهير في عوده بصراحه، لانه اصلا كان السرفايفر سيريز بتتلعب في شيكاغو، بلد اصلا سي ام بانك. فتخيلوا بقى النجم المفضل عندهم بيرجع بعد 9 سنين من غيابه عن الشركه. فدي يعني من اقوى العودات، وانا بعتبرها اقوى عوده في الدبليو دبليو اي. وانا فاكر ان انا عملت فيديو ساعتها شورت، ما كنتش مصدق نفسي، يعني استحاله دي تحصل ان سي ام بانك يرجع للدبليو دبليو اي. فاقوى عوده بصراحه بالنسبه لي وبالنسبه لناس كتير جدا في دبليو دبليو اي. وقلت في المركز الثاني ان ايدج كانت هي افضل عوده واقوى عوده لحد ما رجع سي ام بانك فعدى عوده ايدج، لان كانت عوده ايدج كان الناس يعني كانت خلاص فقدت الامل واستحاله انه يرجع لانه اعتزل. انما سي ام بانك كان لسه الناس متحمسه ان ممكن في يوم من الايام يرجع، لانه ما اعتزلش وكان عادي ممكن يلعب. فهي دي الفرق ما بين عوده ايدج وعوده سي ام بانك. وبكده تنتهي قائمه افضل 10 عودات مفاجئه في الدبليو دبليو اي. واتمنى لو في عوده انا ما قلتهاش يا ريت تكتبوها لي تحت في التعليقات، واتمنى تشتركوا في القناه لو مش مشتركين وتعملوا لايك للفيديو. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.